هكا على جهه ونروح نوجد الحشو. هاي قلت لك عجينتك رونيها برك، تغلفيها ما تخليهاش تكشح لك بالهواء كلا مانيكور. لا ها شوفي ديريها هنا، غلفيها، ديري هذه ولا شكاره تاع دار normal، ماشي شرط هادي. خليها في زلافتها وروحي شعلي لي على المقله، خليها تحمى وديري عليها قطيره تاع الزيت ولا دهان ولا فهره كي رايحه تقلي هاكا. افتات خلي الزيت تاعك يحمى وديري البصل. ها البصل شوفوا كي راني مقطعاتو، هي خليتو هادي على جهه، نسيها لي، نسيها نسيها نسيها، قعدي معايا هنا في الحشو. ها وينا البصل، شوفي عندك بصل شوفوا كي راني مقطعاتو شويه خشين، هذا رايحين نكرملوه، خاطر لو كان ترابيه ديريه غير الماء ما يتكرملش، بصح كي ديريه كيما هكا خشين يتكرمل. هيا وديري لي في المقله، بسم الله هكا حتى كي يتكرمل هذا، شوفي نقولوا حنا طاح باه عاداك ديري له، دوك نقول لك شديري له قارح، خليه غطيه بهذاك العرق تاع البخار تاع البلاع وكاع يطلق كاع على هذاك البصل ويتكرمل، ماشي ينحرق، يتكرمل يجيك بنين. هنا في الحشو انا راح نديرها كي نقولوا الكيش، الكيش تجي بنينه بزاف بالدجاج هكا باه نكونوا متفاهمين. اللحمه تاع يد ديري ما يجيكش زعما فتاته. شوفي غادي كي يتقلى البصل ويتكرمل ويطيح ما يبقى فيه عمر، ديري لي فيه الدجاج هنا اللي مقطعاتو، شوفي سكالوبات سكالوبات قطعتهم طروفات طروفات. ها هو وين الطرف راه باين. غادي كي نقلي مع البصل يتقلى مليح تاني، كل دجاج يدخلها طيب، ماشي غير تشوفي تبدلها الكره تقولي راه طاب، لا طيبيه مليح حتى تشوفيه يتحمر. نديروه هنا مع البصل نقلوه، من نقلوه نزيدو ليه الحرور والملح وفتاته توابل تاع الدجاج ولا توابل تاع الشاورما ولا الكيري دجاج، ما عندكش ملح والحرور كي قال لك وانتي قضيتي صالحه، وهذه هي وهذا هو. نعاودو نولو كي قال لك دروك البصل تاعنا. انا هاد الحس نبغيه، هاد الحس، هاد الحس هذا راكم تسمعوا فيه تاع البصل يعجبني. شوفي هكا على طاقه تاع كوزينه تاع كاش جواري وتسمعي كيما ها، قال هادي عند روحها، راهي لا تزوق وتحط. شوف ها هنا غادي نزيد عليه الدجاج. هنا الدجاج انت خيتي طيبيه مليح ما تقلقيش عليه. ديريه، شوفي ديريه طروفه كبار، غادي كيطيب كاع يتقيزز ما يبقى فيه والو، اي ديريه ما تخافيش. نزيد عليه غير حتى تاع الزيت، وكان نخاف من الزيت نبغي ساعه على ساعه نزيد قطره هكا باه ما تتحشاليش. في البدايه ديري هكا عرام ومن بعد تقعدي تصفي فيه شي قد هكا. هنا طيبنا الدجاج راهي طيب، ماشي طيبنا راهي طيب، غادي يدخلها طياب. شنو غادي نوجد له؟ غادي نوجد له مغرف تاع فرينه، مغرف تاع فرينه، وغادي نزيد له كاس تاع حليب. ها وينه مغرف فرينه وكاس تاع حليب، ونتقلوا الحيه والقرايص ثاني ما ننساوهمش. الفرماج والبيض والكريمه السائله نسحقوهم مع التالي، نديروهم من الفوق. هذه هي وهذا هو. قعدي هنايا دقيقه واحد دقيقه يا ربي قيس ما يدخلها طياب، ونعاود نولي مع خيتي. هاي صاي، ها وين الدجاج تاع، تعرفوا واحد الريحه تاع الدجاج تاع سكالوب، هذه غير سرده، قولي سكالوب سرده وقطعيها. ها وين شوفوا يتشوف، راكم تشوفوا فيه هذا الساق، هذا الساق هو البنه، هذا هو اللي عليه الشيء. خلوه يطيب غايه الغايه هكا، ديريش هاك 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 تجيبيها في الارض، تجيبيها قافزه كي حالتي وكانت تصرالي من دار زعما غير بسطار وصاي. شوفي هنا هاد الدجاج دروك ها راه دخله شويه تاع طياب، سي زعما انت ماذا بيك حمريه غايه الغايه، لا يكون احمر، لا يكون احمر. شوفي انا كون ما شفتش الدجاج احمر كاع ما ها هاك. شنو نزيد له؟ نزيد له هذه مغرف تاع فرينه راهي هنا، شوف نوجدها لكم بالمغرف باش تشوفوها. مغرف مقبه تاع فرينه، هذه تعمل لها حيث وبخر لك شغل، عوض اللي ديري بيشاميل وحدها ديري كلشي في ضربه. ونزيدو عليها كاس تاع الحليب. هيا وهذه هي وهذا هو. غادي شوفي غير ديري هذاك الكاس تاع الحليب، ديك الكريمة تتقال وتجيك بنينه. ها هو وين الكاس، حليبه ماهوش كريمه. بسم الله. هنايا اش تزيدي؟ فتاته ملح والحرور كما قلت لك، والكيري ولا تاع الشاورما ولا توابل هذوك تاع الدجاج. اش كاين؟ كيري وكاين توابل تاع الدجاج وكاين سميهم لي هادوك الشاورما. انا هذا غادي نديره كاع، يعجبني هكا كاع. وصاي، والكريمه تاعك بدات تتقال. ها déjà راهي بدات تتقال. ها هاكا خليها شوية تكتك. شوفي ساعة على ساعة عريها ورقبي عليها. دروك شنو غادي نديرو؟ هذا صاي كملنا معاه. غادي نروحو نديرو العجينة في ال moule. صح، هذه هي وهذا هو. شوفي هنايا ما بغيتش نطول عليك، درتها كاع في السني، كاع داك العجينة اللي درناها كيما راهي رحت كاع درتها في السني. تبغي ديريها بالفراغه كما وراق ولا داك المطرق، تبغي تمشيها غير بيدك خاطر راهي طرية ما درنا فيها لا بيض لا والو. هذه العجينة زعما ديريها في عينيك وبلعي عليها. شا غادي ندير لها؟ نثقبها هكا باش ما تطلعش معانا، وثاني كي تدخلها طياب في الداخل وكاع. طيب ها ثقبيها مليح، دقجيها ما تشفقيش عليها، روحي ها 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 كيما ها كاع. هاي وخريها على جهة هكا، وجيبي لي طبسي غرفيه اليان اللي كان عندك، وروحي ديري هنايا. ها هو البيض، 3 حبات تاع بيض غادي نفقسهم على ضربه. بسم الله. غادي نزيد عليهم كاس تاع كريمة سائله ولا crème fraîche، ولا ما عندكش تعرفي اش ديري نعطيك الحل. ديري قطيه وقت مسوس. ها هو، ها كاس كريمة. بصح باينة بالكريمه راح تجيك بنينه، تجيك سليمة تاع العالم. ها وينه، وندير عليها شوية تاع الحرور هكا غير فتاته، ما تكثروش بزاف. فلفل الكحل كما تقولوا له نتوما، حنا نقولوا الحرور. ها هي الباهيه والغرب، هذه هي. خلطي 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 غاية الغاية. ها دخلي هذاك البيض غاية الغاية، ما تخليش داك البياض كي يجي باسل يضرب لك الخيط. انا هذاك اللي نحاوسو نحلوه هاك. كي ديريه كيما هاك يتقطع ما يقعدلكش وحنا الخيط باين. هي خليها هنا، جيبي عجينتك حبيبتك، جيبي الحشو. شوفوا كي يتقال، شوفوا كي يتقال. هذا هو حنا اللي بغيناه، بغينا التقوليه هكا. ومشوه هذا يقدك، تقولش ما يقدنيش هذا، ومشيه غادي مع هذاك سميها لي مع داك الكريمة والبيض وكاع تجيك سوا سوا. ها مشيها كاع باه كاع كي تقسمي الطرف يجوا كاع كيف كيف، ماشي جهة معمره وجهه خاوية. او علاه قلت لكم الدجاج مليح، طرف كبير يعمر الخلاخه، بصح اللحم مطحون بنيتي غير ريحه. غادي نسقمها كاع هكا باه كاع يجي معمر طروفه تاع الدجاج. بغيت كطري كطريه، انا درت سرده وانتي ديري زوج، نص صدر كاع كيما دار. صاي بزاف عليه، هي بزاف. جيبي هذاك البيض مع الكريمة اللي درناه وفرغيه كاع من الفوق، والكوشه تنادي هذه كيما راهي. روحي شرقي بها خيتي ال cuisinière ولا الكوشة ولا كوشة اللي عندك، كاع الحية اللي طيب وطيب لك الكيش تاعك. وهذا اللي عليه الشيء. الفرماج هيا ديري غادي كاع ينشف هذا. شوفي كاع هاد الحية اللي راهي ميها غادي كاع البيض ينشف، شوا تجيك خفيفة تجيك ناشفة طوم. هي مشي لي عليها الفرماج، كطري كطري. هذا اللي عليه الشيء، هذا خيتي. شوفوا هذا راه كبير، فتية كيما هاك. ما هي كاع وديريها طروفه يدوب. المهم ديروا فرماج مليح اللي يدوب، ها يدوب ويحمر ويتكسل. اي صاي كملناه خلطناه. هيا هادو حتى من بعد. اي هذه دروك شنو غادي نديرها؟ نديها الكوشه، ما غاش نبداها بيد، باينه غادي تنقلب لي نعشو بلا فطور. شندير؟ راني شاعل الكوشه تاعي تحمى. ديروها تحمى هكا على ديك النار متوسطه، ولا بغيتي بال numéro والبوطونه 180 درجه حتى 190، تشعلي عليها من تحت وما تقلقيش عليها. هنا نعطيكم كي قالك غير واحد العفسه هكا ديروها تبري راسك انت. واش قالك راسك؟ العجينه تبغي طيبيها وحدها، من بعد ديري الحشو وديري فرامه وديري صوالح، تعاود دخلي، نقول حنا كلشي ينشف. تبغي ديري كلشي في ضربه كيما انا درت العجينه خضراء، الحشو، الفرماج، وديري الكوشه، يا ربي 20 دقيقه حتى نص ساعه لا كثرتي عليها تصيبيها طايبه. المهم اكدي لي على هادو اللي يقولهم يكونوا حمرين، مادام هم يحمروا مادامها تجي مقرمشه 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 شابه. غير تشوفي الحواشي يحمروا تشعلي من الفوق، تحمريها، ذوبيها، تهلاي فيها، تخرجيها، تزوقيها. هذه هي وهذا هو. ايا تعرفي شنو غادي نديرو دروك؟ ما كثرش على خيتي الهضره، حنزوق الطابله ونحط. قال لك راه قريب الاذان ياذن علينا. ايوا خيما كي قالت لك وحده كابتك وولايتك. ونوجدوا الهريسه ولا القلب اللوز تاعنا ثاني مع فتاة لاتاي. وهذه هي وهذا هو. ما تروحي لا هاك لا هاك، اقعدي في الباهيه خيتي وما تبدليش. نعرفك مصفوقه ولفتي التليفون، غير طلعي طلقي روحك. اي ارواحي معايا تبعيني، بسم الله. يا خيتي بصحتنا وبصحتكم وشهيتكم في الجنه وشهينا رواحنا في الجنه حتى حنايا. ان شاء الله راكي ماركيتي كاع الوصفات تاع اليوم، ان شاء الله راكي صنبتي لي غايه وقربتي لل télé. هذه هي وهذا هو حبيبتي الوصفه تاع الهريسه ولا قلب اللوز ولا الشاميه اللي درتها معاكم اليوم، سهله مهله، بال mixeur، الحليب، السكر، الزيت، ميكسي، روني مع السميد، زوقي بكوكاوات ودمري الكوشه، ما تبيتيها ما تقيليها. وزرت معاها تاني فتاته تاع الكيش ولا نقولوا حنا كيش كبيره، درتها لكم بالدجاج بالمسائله بالبشاميل من لحيته بخرلو غير تما وخلطي. شوفي حمريها مليح باش تجيك مقرمشه. اللي ما شافتش الوصفه في ال télé الباهيه TV تدخلي لليوتيوب ولا للفيسبوك، الصفحات راهم كل جهه وطريق، كتبي باهيه TV وتلقاي وصفات ام عبد النور معاودين. بغيتي تفرغي قلبك، بغيتي تعلقي لك، روحي تما وعلقي لي. ايا دروك نبقى لي غادي ندير كويس. اتاي الله الله، وشهيتكم في الجنه وصحه فطوركم وصحه سحوركم وبسلامه خيتي.